يعطيكم العافية جميعا. اليوم موضوع مهم وجديد وجذاب، موضوع منتشر بنسبة 20% في السيدات الحوامل، مشكلة يجب أن نأخذها بعين الاعتبار، مش دلع حوامل ومش تمثيل. هي مشكلة بتعاني منها سيدات كتير في فترة الحمل، حابين نحكي عليها، ألا وهي آلام الحوض الشديدة خلال فترة الحمل. طبعا في سيدات بتشتكي دايما من آلام بالحوض، بتيجي على المستشفيات وعلى العيادات الخاصة تعاني من ألم في مناطق معينة من الجسم، أسفل الظهر، أسفل البطن، في منطقة عظم الحوض نفسه، في منطقة ما بين الفخذين، في منطقة العانة، في منطقة ما بين المهبل وما بين فتحة الشرج. بتعاني بالأخص في هذه الأماكن من ألم شديد. وبرضه بنفس الوقت بتشكي للدكتور انه انا لما اتقلب على جهة اليمين او على جهة الشمال برضه الالم موجود، لما بطلع على الدرج الالم موجود، لما بمشي خطوتين برضه الالم موجود، بعمل نشاطات البيت البسيطة، بتحرك من مكان لمكان، بنقل غرض من مكان لمكان، ما بلحق اوقف على المجلى او بدي اطبخ او بدي اعمل برضه الالم موجود. تيجي عنا احنا بشكل عام بالحوامل في آلام الظهر لازم نستبعد وجود التهابات البول، لأنه التهابات البول بتعمل ألم أسفل الظهر، بتعمل حاجة بين قوسين اسمها المغص الكلوي، ويجب انه نستبعد وجود الالتهابات المهبلية، لأنه برضو الالتهابات المهبلية رح تعمل ألم أسفل الظهر وألم أسفل البطن وألم في منطقة العانة. الآن استبعدنا الالتهابات البولية واستبعدنا الالتهابات المهبلية، واجينا فكرنا قلنا يمكن نقص كالسيوم وفيتامين د، لانه اغلب الحوامل اساسا عندهم نقص فيتامينات، وبتزداد بشكل عام الحدة تاعت نقص الفيتامينات في الحوامل عن السيدات العاديين. تمام، اعطينا كالسيوم، زودناها بغذاء مدعم بفيتامين د، اعطيناها برضو فيتامين ب لانه خذلان وجع الاعصاب برضو مرتبط بنقص فيتامين ب. المهم عملنا كل اشي ولسه الست بتشكي من الالم. وقتها ايش تشخيصي انه هذه آلام حوض مرتبطة بالحمل. طب كيف يعني؟ اولا بدكم تعرفوا انه ضمن فسيولوجية الحمل يحدث افراز لهرموني اسمه هرمون الريلاكسين. هرمون الريلاكسين ايش بيعمل على ارتخاء في أربطة وعضلات ومفاصل الجسم. ليش؟ لازم يصير ارتخاء لأنه الآن الجسم بده يستقبل ضيف جديد وهو الجنين، فعضلات الحوض بفعل هرمون الريلاكسين رح يصير لها ارتخاء، وبالتالي حتتسع وهي بالآن جاهزة لاستقبال عضو جديد أو كائن جديد وهو الجنين. في بعض الأحيان أو في 20% من السيدات يفشل هرمون الريلاكسين في إنه يؤدي دوره، وبالتالي بتعاني الست الآن من وجع أو من آلام في المفاصل، في الحوض، في أسفل فقرات الظهر، وهذا الألم مزمن بصاحبها طول فترة الحمل. بتحاول تتخلص منه، تعمل حمام دافئ، تعمل علاج طبيعي، تاخد مسكنات الأكامول، البارامول، كل مشتقات الباراسيتامول اللي هو كمسكن أكثر مسكن آمن خلال الحمل وبأقل أعراض جانبية، وبرضه الألم لسه موجود. هل هذا الإشي طبيعي؟ بنقول للست طبيعي. طيب متى رح ينتهي؟ رح ينتهي بعد 6 ل8 أسابيع من انتهاء حملك، يعني بعد ما تولدي تقريبا بشهرين رح يخف هذا الألم ورح يروح، لأنه جسمك رح يستعيد فسيولوجيته وطبيعته، وحترجع وضع جسمك مثل الأول. الآن الهرمون كما ذكرت فشل إنه يعمل ارتخاء في المفاصل، يعني هو بالأصل بده يعمل ارتخاء في 20% من السيدات، الهرمون فشل إنه يعمل ارتخاء بالمفاصل، بالتالي صار حاجة اسمها تيبس في المفاصل، في العضلات، في الأربطة، وبالتالي آلام شديدة أسفل الظهر، الحوض، البطن، ممكن تكون في جهة معينة من الجسم والجهة الثانية لا. وبيزداد حدته لما الست تتقلب مثلا في الفراش، بتقولك لما أنت ألف حالي في السرير من اليمين للشمال بحس بالألم لما بمشي ولما بعمل النشاطات المعتادة. كيف نتخلص أو كيف نخفف منه؟ أنا ذكرت لكم بنخفف منه بالمسكنات مثل الأكامول ومشتقاتها، بالحمام الدافئ، بأخذ قدر كافي من الراحة والنوم وعدم إجهاد الجسم أكثر من اللازم. برضو ممارسة الرياضة بتساعد كنوع من أنواع العلاج، بس تكون رياضة ضمن المعقول، ورياضة تقوية عضلات الحوض اللي بتعمل على
شد عضلات الجسم بشكل معقول وبشكل طبي وبتخفف الألم. برضو ما تنسي انك تاخد الكالسيوم وفيتامين د لتقوية المفاصل وعضلات جسمك. واهم حاجة بدك تعرفيها انه لازم تستشيري طبيبك، وزيارة الطبيب مهمة عشان نحط هذا التشخيص، لانه مش لازم نغفل عن هيك تشخيص، ومش لازم نعتبر هذه الست قاعدة بتدلع عشانها حامل او بتشتكي من هذا الاشي عشان احنا نعطيها اهتمام زائد. لا، هو اشي موجود واشي شائع، ولكن تشخيصه في بعض الأحيان ممكن يغفل البعض عن وضع التشخيص المناسب لهيك حالة. طبعا بدك تعرفي إنه إجهاد جسمك بالقدر الزائد رح يزود آلام الحوض. برضو بدها تهتم الست إنها تلبس حذاء واسع فلات يعني مسطح، تبتعد تماما عن لبس الكعب خلال فترة الحمل. في ستات على فكرة بتعتبر شطارة وتحدي إنها تلبس كعب وهي حامل، بالعكس الكعب أساسا في الأيام العادية للستات الغير الحوامل بيعمل وجع في المفاصل ووجع في أسفل الظهر ووجع في أسفل البطن، فما بالكم الحامل لما تلبس الكعب حيزداد عندها شدة آلام الحوض، بالإضافة إلى إنها ممكن تفقد توازنها. وللأسف الشديد لو الحامل فقدت توازنها ووقعت هي هيك عرضت نفسها للخطر وعرضت جنينها للخطر. فلازم نكون إحنا ماخدين هذا الإشي بعين الاعتبار. ولازم تعرفوا إنه لو الست كانت بتعاني مسبقا من أمراض مزمنة، خصوصي أمراض الروماتويد، أمراض الروماتيزم، روماتويد أرثرايتس، مرض الذئبة الحمراء، سيستميك لوبس، هذه الأمراض المزمنة هي أمراض في المفاصل وفي الحوض، هي أمراض جهاز مناعي تماما، ولكن مرتبطة بآلام في أسفل الظهر، في آلام الحوض. فلو الست هي بالأساس مريضة هذه الأمراض المناعية المزمنة ستزداد شدة هذه الأعراض عندها كسيدة حامل. بالإضافة إلى أنه أنت كست حامل يجب أنك تاخذي بعين الاعتبار هذا الألم، أنك تناقشيه مع شريك حياتك على حتى يساعدك سواء بالأعمال المنزلية ولا يأخذوا بعين الاعتبار خصوصي في الجماع، لأنه رح يزداد الألم ويصير إليك معاملة خاصة واتباع وضعية الجماع المعينة اللي بتريحك، اللي مش رح تزود عندك حدة الألم. بدكم تعرفوا إنه كمان آلام الحوض الشديدة هي ليست مانع للولادة الطبيعي، لأنه في ستات كتير بتقول أنا طول حملي ألم شديد أسفل البطن وألم شديد أسفل الظهر، هذا رح يمنع الولادة الطبيعي، شكلي رح أتقيصر. لا يا حبيبتي، ما بيمنع الولادة الطبيعي ومش داعي للولادة القيصري وملوش علاقة بالطلق أو بحدة الألم أثناء الولادة. ولو كانت السيدة هالحامل عندها غير الأمراض المزمنة تاريخ سابق لآلام مزمنة في الحوض، أو تاريخ سابق لعمليات جراحية في المفاصل أو في عظام الجسم، أو تاريخ سابق لآلام مزمنة في الحوض في الحمولات السابقة، أو تاريخ لولادات متكررة، كل هذا يؤدي إلى ماذا؟ يؤدي إلى زيادة نسبة عرضة السيدة الحامل لآلام الحوض في الحمل الجديد أو في الحمل التالي. يجب علينا أن نفهم أن السيدة الحامل بتحتاج مراعاة للجانب الجسدي ومراعاة للجانب النفسي، ونهتم فيها من ناحية نفسية ندعمها، ومن ناحية جسدية هي تهتم بنفسها وتحاول إنه وزنها ما يزيد كتير بالحمل، لأنه الوزن الزايد بزود آلام الحوض وآلام أسفل البطن. والنشاط الرياضي تلتزمي فيه ضمن المعقول وما تجهدي نفسك، وأأمن إشي تمارسيه كرياضة خلال الحمل هي المشي، وما فيش مانع للمسكنات إلا بعد إنك تتأكدي إنها مسكنات آمنة للحوامل. بتمنى هذه المواضيع أو هذه المعلومات اللي أنا طرحتها اليوم عن آلام الحوض تكون أفادتكم كتير كتير، وإن شاء الله في مواضيع جديدة وبحلقات جديدة رح نطرح أسئلتكم ونجاوب عليها. وشكرا.